صوت صوتي البلبل هيج قلبي الثمر فالماء والزهر ماء مجاري لحظ المباري وأنت يا سيدي وسيدي ومولدي فكم تيمني هجيلنا قيطري خطفته بوجنة من لجم ورد الفجر لقال لا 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 وقد غدا مؤولي غابا النفار لا دوال يريد والولت ولي يا ويلي فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي قالت نموت لك ذات النبوة بالمقرد وزفية شفون لي فهو تنك العسل لي سمنتها بهالتي أشكامل الفوت لي وصل بجلال ثري بالله والسمور واللود لمن لي وقبل ببري ببري وسبري والوقت ببري مكشوا شوا وشارك على ورق فوجري وغرات الضمر يصيح ملال الدين لاري ولو تراني راتبا على حمار زهجري يمشي على ثلاثة كالأشية العرنجري والناس ترجم جملي في السوق بالقنقلري والكل كعكعكع خلفي ومن فويمري لكن مشيت لاربا من خشية الأعراض إلى لقاء ملك معظم مبكري أنا الذيب الهلاي من هي أرض موصلي يغمت قطعا زخرفت يعتزعا على الفول تقول في مطلعها صوت صفير الهولي